السلام عليكم، كنتمنى تكونوا بخير وعلى الف خير اخواني اخواتي. نخليكم مع الفيديو اللي كتهضر فيه مها على خوله كوين. شاهدوا الفيديو. كتشكر في السنان ديالو وكتعلي به، حيت هي اصلا الشبار عليها فيديوهات ان هي دائما كتسطر الغبرة وكتعمل الغبرة وكتعمل الحشيشه ودائما كتكمي كارو. ونهار اللي مشيت عندك وشفتك كتعدل الحشيشه وكتعدل الغبرة سترتك، ما عمري طلعت قلت عليك انتينا كتغبر اولا كتعمل الحشيشه اولا انتينا انسانه خايبه. كنقول كل واحد براسو في حياته. وبارح ملي دخلت صارت لها ال audio، قلت لها خصك تديني للحبس وانا ما عملت لك والو، وطالعه كتضرب كتعمل publicité، هو خصو يديني الحبس وضربني. قالت لي سير يا المشوهه، سير رمي داكشي ديالك، انا مشيت لدبي نبني حياتي. فاش مشيتي لدبي تبني حياتك؟ دبي معروف شنو مشيتي تعمل تما، غير تقحبين وتسلقيت. شنو مشيتي تعمل تما؟ شنو كتسحب لك راسك؟ شنو لحقتي؟ اولا ما قدرش تقول على طالوني خايب ما عندوش سنان مزيونين، تشبر عليك الدوسيت انك انت فلوسك كيمشيو لك في الغبرة والشراب والتنافح والحشيشه. شكرا لكم على المتابعه. ما تنسونيش من لايكات، والى اللقاء. السلام عليكم.